كما قلت لكم البنات، من بعد ما درت الدويره في البيبينيير باش شفت فيها دوك لي بلونط. هنايا كاين كما كتشوفوا قدامي كاينين هاد لو جيل ديال الزين ديال ليمان اللي هو يعني زويون، كاين عندهم بوكو دو فيه. المهم كاين كذلك هاد جيل نيتوايون بالنسبه للفيزاج، ديجا استعملته يعني زويون، ما كينشفش البشره، يعني كنصحكم به، يعني زوين كي نيتوايي مخير الوجه، و يعني كيبقى في متناول الجميع بالنسبه للثمن. كذلك كاينين هاد لي كريم ديال لي مان، انا ديجا استعملتهم، هذا ديجا استعملته يعني فايتلي ديجا مستعمله. أه ولكن اللي كان نفضل هو هذا ديال العسل، ديال السير دابا، يعني بالعسل وديك الشهده ديال العسل، هذا كيعجبني وكي اضغطي. هذا بلا كامومي، هذا الخضر هذا. الاخر كنفضلوا عليه، كنفضل الاخر عليه انا بزاف. هذا اللي كتشوفوا اللي هزه هو اللي كنستعمل حاليا، هو اللي غادي ناخذ. كاين كذلك هذا فورماري صغيره وبالويل دارغون، كيو فيه الويل دارغون، ولكن استعملته ما بيش توا زويون، ولكن كنفضل عليه هذا، يعني كيبقى في الاخير. هذا هو اللي كنستعمل، هو اللي مجربه وكاين نتيجه ديال زوينه. كان عندهم ديك كريم هنايا ديال السولير ضد الشمس، كذلك عندهم دي كريم دو جور، دي كريم دو نوي. بالنسبه للفيزاج هذه كريم دو جور سيان ديجا جربتها وقلت لكم الراي ديالي فيها. كاينه هذيك ديال لا نوي كذلك، بالثمن كيبقى مناسب 2 يورو و99، يعني في متناول الجميع. و ديال اونتيغيد كذلك زوينين. بالنسبه للمكياج لي ماسكارا ما كنصحكمش بهم، مي لي كرايون بور لي سورسيل ولا هذا بالنسبه للحجبان. وهذا كرايون مزيون، هذا ديجا عندي يعني 100 دم وزويون، ثمن شي اورو 1 و99. لي روجالي ما سيتهمش، ما مجرباهمش يعني، ولكن غادي نحاول نجربهم ونرد عليكم نقول لكم واش يعني زوينين ولا لا. ماشي مات، كاين عندهم دي كولور. كاين هاد لا كولور هادي اللي شويه فونسي، انا كيعجبوني هاد الالوان هكا المغموقين. كلها واش كيبغي. عندهم هاد دي جلوس، هاد لي جلوس كذلك ما مجرباهمش. مره غادي ندير واحد لي زاشا في هاد لي برودوي ديالهم كوزميتيك، وغادي نقول لكم الراي ديالي بكل صراحه. كذلك عندهم دايرين الثمن 1.99€. كذلك عندهم دي فيرني تما ما جربتهمش، عندهم دي كولور بانوا لي اليوم، هاد لي 3 كولور اللي كاين عندهم. كاين عندهم هاد لا كولور تاهي زوينه، لوين زوين هذا. وكاين هاد اللوين كذلك شويه غادي بحال الاورانج، حتى هو داير الثمن ديالهم تما 1.99€. كاين هاد لي بارا بوبيير، كاينين لي بارا بوبيير لي شويه غاديين بحال لو تان غري، لو تان مارون هكا. حنا ما كاينش عندنا بزاف لو شوا البنات في هذا المغازا هذا، على كنشوف بعض الاخوات ملي كيبينوا بعد ليدل، لكن كاين لو شوا بزاف. حنا ما كاينش عندنا لو شوا بزاف، يعني لو شوا قليل على حسب كل ريجيون. كاين عندهم هاد لي جيل ديال لي زوم 99 سنتيم سيان كذلك. عندهم هاد لي ديدورون سيان كذلك، لا مارك كلها لا مارك سيان. ما مجرباهمش، ولكن غادي نشوف نجربهم ونقول لكم الراي ديالي كما قلت لكم في هاد لي برودوي ديالهم كوزميتيك. باش نشوف سواء ديدرون سواء اي حاجه. عندهم دوطخ مارك بحال إلسي، بحال الترادو، بحال دوف. دي فوا كيجيبوا حتى لوريال بحال هذا إلسي، يعني شامبوان. كاين شامبوان وابري شامبوان 2.99. دي فوا كيكونوا غاليين في بعض لي ماغازا، بحال دوطخ سونتر كيكونوا غاليين. كاين هذا وكاين الاخر هذاك بور لي شوفو كولوري، وهذاك لي شوفو نورمال عاديين. ديجا استعملت انا هاد الالسيف، ولكن ما عطانيش واحد النتيجه. كاين هاد الابري شامبوان بالنسبه ديميلور هذا، يعني بالعسل. كاين هذا بالعسل، وكاين الاخر كذلك يعني 1.85€، ديال لو بوتي مارسيي. عمرني ما جربته، غادي نجربه كذلك ونقول لكم الراي ديالي فيه بصراحه. كنتمنى يجيبوا برودويات وحدين اخرين من هاد، يعني بهاد لي مارك هكا ولا دوطخ مارك بحال بيتي مارسيي، بحال دوف، بحال إلسيب. هما كيجيبوهم وكيديروا فيهم اثمنه مناسبه كما كتشوفوا هنا قدامكم. دوف يعني دي دورون دوف داير 2.26
بالنسبه للثمن ديالو سي با شير بالنسبه لدوطخ ماغازان. هنا كما كتشوفوا الترادو، كاينه كامومي كما كتشوفوا لي شامبوان، حتى هو الترادو لا مارك زوينه حتى هي، ولكن انا ما كنستعملهاش. كاين الفا بالنسبه لجيل دوش، كاين هاد لي روشارج ديال السيان اللي كناخد. انا كناخد هكا الفلاكون القرعه، وين فوا كتسالى ليا كناخد هاد لي روشارج كيطيحوا موان شير وكيعمروا يعني بواحد الوقت يعني مزيان. كما قلت لكم بالنسبه لهاد لي غوشاج كناخذهم كيطيحوا ناقصين ثمن. كاين هنايا كذلك سيان شامبوان يعني الحجم الكبير، فكذلك كاين تايتي كيجبو حتى هو دو طون زون طون. كاين عندهم هاد السيان هاد جيل دوش هادو استعملتو البنات، وهذا سيترون فيربين الريحه ديالو واعره زوينه. كاين عنده لافوند ما استعملتوش، واستعملت كذلك ديال لاموند. هنا اللي قلت لكم هادو هما اللي قراع اللي كنشري اين فوا كيسالى ليا كناخذهم بلي غوشارج هكا. عندهم بوكو دو شوا فيهم. كاين هنا كما كتشوفوا الحليب والعسل، وهنا كاين بالكروناد، كاين بوتي مارسي كما كتشوفوا. كاين هنا لي صابون بوتي مارسي كذلك. كاين صابونات ديال السيان، هنا عندهم واحد 3 ولا 4 يمكن تما فسميتو سيان. كاين دوب جوج 18 يعني. كاين لو شوا لو بوتي مارسي كذلك جيل دوج ديال 239 يعني. دي فوا كيكون شير دوطخ ماغازان كما كنقول لكم، ولكن هنا كيجيبوهم دي فوا كيكونوا موان شير. كاين عندهم دي لاك، لي لاك سون 4 اورو يمكن 2 اورو ان تروك. هنا كاين هاد بيبي كريم عمرني ما جربتهاش، سمعت عليها في الانترنت كيهضروا عليها البنات، ولكن عن جد عمرني ما جربتهاش. يمكن نجربها واحد المره ونقول لكم. خديت هاد لي كوطونتيج هادو رخاصين عندهم ما غاليينش. هنايا كاين هاد لي صابون بور لي مان كذلك ديال اليدين. كاين ماركسين كذلك. هنا كاين لاموند، هنا كاين بيربين سيترون بحال دوك اللي كاين في جيل دوش. كاين عندهم في لافوند كذلك يعني. كاين عندهم واحد لي شوا والاثمنه كتبقى في متناول الجميع. هاد لي دال يعني مزيان. انا كنتسنى بفارغ الصبر يتحل لي اللي كاين حدانا. هنا كما كتشوفوا كاين هاد لي كوطون لكم، كاين هادو كوطون كبارين. انا خديت غير دوك الصغيورين، هادو كاينين كبار يعني بواحد اورو 15. الاخرين دايرين شي 59 ولا 85 سنتيم باش خديتهم انا. هنا كتشوفوا كاين لي دونتيفريس عندهم لو شوا لي بوكو دو شوا كولغيت اي حاجه بغيتو. هنا كنوريكم لي كورس اللي خديت، وبغيت نوريكم هذا اللي كنستعمل انا بالنسبه لا ليسيب. بالنسبه للحوايج هو هذا اللي كنستعمل انا، كيعطي واحد الريحه رائعه بالحوايج وكيخرجهم يعني كيشعلوا. هنايا كاين هاد لي لانجيت اللي كنستعمل هما باش كنمسح الغبره. كاين الشوا البنات يعني رائعين، لقيتهم غير خذوهم واخا الثمن ديالهم 2 اورو 45 ولا 46 تما. ولكن كاين الشوا هادو ما كنصحكمش بهم، ما كينشفوش البنات وماشي ماشي حتى ليها. الاخرين كنديهم كي لقيتهم ما بقاوش عندهم منهم بزاف، كي لقيتهم خديتهم يعني. هادو كنستعملهم وكانوا كملوا ليا. هنا جيت لهاد البلاصه ديال لي زيبيس. هنا كاين عندهم لو تان، كاين عندهم الكوري، كاين عندهم بابريكا يعني. كاين عندهم الكاتريبيس. كتلقاو كاع واحد الغايون عندهم ماشي شي 49 سنتيم قريعات. الحقيقه كيعجبوني ناخذهم عن جد هاد القريعات هكا اللي كيكون فيهم الرائحه كيكونوا مزيانين. انا كنشوف بانهم خير ملي كنشري العطريه هكا ونجيبها معايا من مدقوقه من المغرب يعني. كيكون فيهم هذا الرائحه ديال الريحه العطريه كتكون مجهده وقويه، وكناخذهم كيجيوني براتيك وكناخذهم. هنا كاين هذا البوابر بلون اللي كنستعمل البزار الابيض كنستعملوه بزاف. هنا كتشوفوا الكركما، كاين عندهم كذلك الكوريوند، كاين عندهم الثان، كاين عندهم يعني بزاف. لا سومول هنا ديال لا سومول مي اي سومول يعني مطحونه، الثومه مطحونه كنستعملها كذلك كناخذها عندهم. كاين عندهم هاد البوابر نوار، بوابر غري كذلك، بابريكا. كما قلت لكم كناخذهم هكا بقريعات وكيجوني يعني براتيك. وحتى لو بغيتي ترونجيهم في هكا في التيغوار ديالك في المتجر ديالك كيجيو ساهلين على دوك القراعي اللي كيكونوا كبارين. المهم كانت هذه دوره ما بين لي زيبيس. هنايا درت شويه شفت عندهم بالنسبه للطون والماكرو. الزوج ديالي كيحماق على الماكرو، اذا كياخذ هذا الماكرو كياخذ على موطا
انا ما عنديش معاه كيجيني مجهد. كناخذ لي غيط هادو، لي غيط دو سومون ولا لي غيط دو طون، كنصحكم بهم البنات يعني يكونوا عندكم في البلاكار، يعني دو طون زون طون كتغطيني بهم لو بان هكا، كينفعوا. عندهم هاد لاصوص طوماط لي زوينه كنستعملها وماشي شير 45 سنتيم. وبهكا كنكون كملت معكم الدوره ديالي في ليدل، كنتمنى تعجبكم. بهكذا البنات كملت معكم الدوره ديالي في ليدل، كنتمنى تكون عجبتكم. وقلت نخلي المسك الختام هما هاد الباقه ديال الزهور وديال الورود اللي دخلت لهاد لي بيبينيير كما لكم درت دوره فيها. كيعجبني ندخل ليها، كناخذ من عندها، كنشوف من عندهم افكار كيعجبوني. نشوف بعض المرات كي ملصقين لي فلور، كي ملصقينهم في لي بو، هذا كتاخدي فكره من عندهم. يعني كيكونوا دي بروفيسيونيل، كيكونوا عارفين شنو كيديروا. هما ما يبغيوش يخليوك تصوري، ولكن حاولت نصور لكم هاد المناظر اللي كتشوفوا ديال سميتو ديال هاد لي فلو هادو. هنا كاين هاد لي بونسي زويونين كيعجبوني. هاد هي لا بيريود ديالهم باش كيتغرسوا، لكن قلت نتسنى واحد شويه على ما تبقاش الشتا. وان شاء الله نهار غادي نبغي نصاوب البالكون ديالي وندير فيه الغرس، غادي نبارطاجيه معكم. المهم عندهم كما قلت لكم عندهم افكار زويونين، عندهم حويجات ديكورات زويونين. قلت علاش لا ما نبارطاجيهاش معكم. كذلك عندهم واحد دي بلونط، هانتوما غادي تشوفوهم، هاد لي بلونط صغيورين كيداروا في واحد الكاد، واحد هكا بلاكا يعني حديده، وكيتلصقوا عندهم واحد الهنده، كيتلصقوا لي بلونط كيعطيو واحد المنظر زوين ولا سميتو للدار. ان شاء الله نهار الا صوبتهم غنبارطاجي معكم هاد لا فيديو. المهم البنات كنتمنى تعجبكم لا فيديو، كنتمنى نكون خفيفه على قلبكم، وكنقول لكم احبكم في الله، والى الفيديو القادم ان شاء الله. القاكم في امان الله، مع السلامه.